خوتنا العزاز، مرحبا بكم مع مهدي immobilier في عقار جديد من مدينة أدراريا. اليوم راح نقدم لكم شقة F4 فيها 145 متر مربع بعقد ملكية ودفتر عقاري. هاد الشقة جاية exactement في بوجمعة تميم، la coopérative النسيم، تكون في ال rez-de-chaussée. اتفضلوا معنا نوري لكم plus de détails على هاد l'appartement. كيما راكم تشوفوا، هذه هي الدخلة تاع l'appartement تاعنا. هاي لك النظرة الاولى تاعك كي تدخل l'appartement، يقابلك le couloir ديالك. على la gauche كاينه la cuisine، وعلى la droite عندنا le salon. عندك 1، 2، 3 chambres. هذه هي. دوك نبداو la présentation تاع الصالون ومن بعد نروحو les autres chambres. هاوليك le salon تاعنا، فيه واحد les environs تاع 30 mètres carrés، مخدوم ب les spots، le radiateur فيه، عندك parabole collectif. عاملك les fenêtres تاعنا، عندنا deux fenêtres اللي يعطونا une vue directement على la rue. باش نفهمكم à peu près la résidence هادي، هنا عندك la résidence تاعك، هاي ليك تدخل عندك هاد l'appartement فيها دخله وحدها، وعندك les trois appartements الاخرين عندهم دخله وحدهم تانيك، و le parking تاعك، chaque appartement فيها une place de stationnement. معناتها هادي و les deux appartements الاخرين كاع فيهم des places de stationnement. تاع troisième étage راهي مبيوعه. عندك هادي F4 في ال rez-de-chaussée، F5 في ال deuxième et troisième étage، في ال premier و deuxième étage plutôt، troisième étage F5 بصح تباعت. دوك نروحو نشوفو la suite تاع l'appartement. هاي ليك، ندخلو نشوفو la cuisine قبل، نجوزو نشوفوها، جوزو معانا. هاي ليك la cuisine تاعنا، عندك فيها un petit balcon اللي يعطيك نظره directement على برا. ما قدرتش نوري لكم برا parce que الدعوة كاع راهي ظلمه، معناتها سمحوا لي. عندك la plaque تاعك، le four، ويزيد لكم le micro-ondes. وعندكم تانيك لهنا الرخام مخدوم من très bonne qualité. هاي ليك عندنا une très belle cuisine كيما راكم تشوفوا، زور مخدومة روعه، الله يبارك. انا personnellement عجبتني بزاف. هاي ليك، دوك نروحو نشوفو la suite تاع l'appartement. نروحو نشوفو دوكا le sanitaire تاعنا. هاوليك هاوليك، نشوفو la salle de bain، ليك douche italienne. هاوليك le lit تاعنا، le change-linge ديالنا. هاوليك le couloir، كما قلت لكم مخدوم روعه، appartement جور ما شاء الله، فيها 145 mètres carrés، 145 mètres carrés. نبداو لكم ب la première chambre. هاي ليك فيها واحد les environs تاع واحد 18 mètres carrés حتى ل 20 mètres carrés، جاية كبيرة. le placard تاعنا، ولا تقدروا تقولوا le dressing، انا قلت له un placard parce que ما راهوش مقسم لداخل. عندنا le plafond تاعنا ب les spots، عندك une fenêtre تعطيك une vue directement على الطريق جور l'autre côté. Le radiateur تاعنا كيما قلت لكم ال parabole collectif، معناتها ما حد تجيبني خيط ni والو، تبلاصي directement تتفرج. Même les portes تاعنا رماركيتهم بلي مخدومين ب très bonne qualité، جايين ما شاء الله. La suite تاع l'appartement، l'endroit اللي رانا فيه انا pour moi عجبني بزاف، جاي entre les villas، même les commodités كاع كلش قدامك، supérette، CEM، lycée، primaire، la crèche، عندك كلش قدامك. هنايا باش نزيدو نشوفو le grand placard تاعنا، هاوليك جاي في وسط الدار. هنا تحط فيه tout ce qui عفسه زيادة تحطها في البلاكار تاعك. كيما تشوفوا même الخدمة تاع le mur elle est magnifique. نروحو نشوفو la deuxième chambre. هذه هي la deuxième chambre، هاي ليك c'est la même chose. عندها واحد les environs تاع واحد 20 mètres carrés كيف كيف. هاوليك ب le placard تاعنا، هاي ليك هنا عندنا le débarras تاعنا. هاي ليك اللي تحط فيها plusieurs trucs، حتنفعك باش تنقص فيها بزاف عفايس من الدار، تحطهم من لهنايا كي يكونوا زياده. هنا ندخلوا نشوفوا la troisième chambre تاعنا. la troisième chambre فيها واحد les environs de 25 mètres carrés. عندنا le plafond تاعنا مخدوم بال BA13، les spots تاعنا حاجة magnifique، ضاويه بزاف. عندك le radiateur تاعك، وهنايا عندك هاي ليك هنا عندك un balcon كيما راكم تشوفوا، هاوليك، بصح اللي عنده une vue directement على le petit coin تاعك. هادي مازال ما كملش يخدمها ال promoteur، حيزيد يغلق من ال côté اللي ملهيه، وهنايا حياميناجيها لهاد l'appartement، حتكون un petit jardin كيما نقولوا، une petite cour هكا صغيره، mais حتستغلها. هامليك او دار لها les escaliers شي جوج، دوكا بقى يكملها برك، ما كملهاش. هنا عندك en face ليك directement très belle résidence، هاي ليك قدامك، معناتها بلاصة شابه بزاف. هنا عندك بلاصة فيها غير les villas. كيما قلت لكم خاوتنا العزاز، هنا l'appartement هادي c'est un 9 4، فيه 145 mètres carrés بعقد ملكية ودفتر عقاري. عندنا في ال premier وال deuxième étage des F5 جايين كبار على هادي. Le prix حيكون à partir de 3 مليار 800، معناتها من ال rez-de-chaussée هادي دير 3 مليار 800، والفوقانيين حيكونوا plus bien sûr. اللي عنده appartement ولا فيلا ويبيع فيها يبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب، ولا يحوس plus de détails. Donc نخلي لكم le numéro في العنوان تاع هاد la vidéo، كونتاكتيونا، اتصلوا بينا، راح نعطوكم كاع les détails ان شاء الله.